مرحبا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم جيتكم بفيديو جديد اللي غنشارك معكم خبز التوست اللي كيجي لذيذ بزاف وكيجي هشيش وبمكونات بسيطه جدا في كل دار. يعني ما غاديش تحتاجوا شي حاجه من الزنقه. خبز القمح اللي هو صحي بزاف وكيجي لذيذ وهشيش بالنسبه لفطور رمضان. كاين اللي ما كيبغيش يتقل بالخبز ديال الدار او الخبز ديال الزنقه. هذا غير خبز القمح بوحدو، فعلا صحي وخفيف وكتقدروا تضيفوا عليه بزاف ديال الاعشاب. ما نحرقش لكم مراحل، خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركه الله. هنا اول حاجه عندي القمح. انا خديت واحد الكميه ديال تقريبا نصف كيلو. نتوما كتشوفوا الكميه اللي بغيتو، كما كتشوفوا غربلته حيت منه هاد النخاله هادي. ندوزو باش نشوفوا المكونات اللي كنديروا معاه. كنحتاجو هنا معلقه صغيره ديال سنيده مع مرش، معلقه ديال الملحه صغيره، عندي واحد المعلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، عندي هنا معلقه الخل اختياري فقط الا بغيتي ديريه باش ترطب لك العجين شويه. عندي هنا 3 ملاعق كبار ديال زيت الزيتون ومعلقه كبيره ديال الزعتر. خليكم معايا هنا باش نبداو نضيفو المكونات. بسم الله. غادي نضيفو اول حاجه معلقه كبيره ديال الخميره. هنا لصقت ليا كنتغسل شويه فيها كيف ما كتشوفوا، راه ايد كتصور وايد كتضيف. وغادي نزيدو عليها معلقه صغيره ديال سنيده ومعلقه الملح ونضيف كذلك 3 ملاعق كبار ديال زيت الزيتون وكنزيدو عليه معلقه كبيره ديال الزعتر. نتوما لكم حريه الاختيار، تقدروا تزيدوا معه الاعشاب اللي بغيتو، فقط انا درت معه غير الزعتر. وكنضيفوا الماء دافي باش كنبداو نجمعوا العجين ديالنا. الماء يكون دافي، ما يكونش سخون بزاف اولا يكون بارد بزاف. وكنمزجوا الخليط مزيان. هنا جمعنا العجين ديالنا، كتخليوها شويه مرخوفه وكندهنوها بزيت الزيتون، كندهنوها كامله من الجوانب ايضا، وكنحطها في شي اناء ونخليها ترتاح. كيف ما كتشوفوا انا خديت واحد الكاسرول كبيره حطيت فيها العجين ديالنا وغطيتها بالسلوفان. غنخليها ترتاح وغادي ندير عليها الزيف، نغطيها ونخليها تخمر على خاطرها حتى يضاعف الحجم ديالها ونرجعوا من بعد. هانتوما معايا. كيف ما كتشوفوا انا خديت هذا المول هذا ديال التوست، خبز التوست كنطيبوه فيه اولا كنطيبوا فيه الكيك اولا مهم كيكون على هذا الشكل هذا وبهذا الحجم. دهنته بالزبده ورشيت عليه شويه ديال القمح. وهنا خديت العجين ديالنا من بعد ما ضاعف الحجم ديالها كيف ما كتشوفوا. غادي نحيدوها من الكاسرول. كيف ما كتشوفوا هنا من بعد ما حيدناها من الكاسرول كنحطوها وكنبداو نبسطوا فيها هكا بشويه، ماشي كنقرصوها بزاف وانما غير كنبسطوها شويه باش كنبداو نلويوها على شكل مستطيل هكا. بسطناها فقط شويه باش تاخد الحجم ديالها. بعد ما كنلويوها كناخذ داك الجنب الاخراني وكنلصقو مع بعضياتها باش ما يبقاش مهزز لينا، ومن بعد كنوضعوها في المول ديالنا.
هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما حطيناها في المول ديالنا كنبداو نقرصوها هكا شويه بشويه، كنبداو نضغطوا عليها باش كتاخد الحجم ديالها في المول. ومن بعد كنرشوها بشويه القمح من الفوق. على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا هنا غطيتها بسلوفان وغادي نخليها تخمر شويه وترتاح عاد باش من بعد نحطوها في الفرن ديالنا. هنا من بعد ما خمرت لينا شويه كيف ما كتشوفوا نزاد شويه الحجم ديالها بهذا الشكل هذا. ودابا غادي ندخلوها الفرن وغنخليوها طيب على خاطرها ونتلاقاو من بعد. هنا من بعد ما طابت لينا الطوست ديالنا خرجناها من الفرن كتجي محمره على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. الوغ هنا حيدتها من المول ديالها كتجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. لان راه باقا سخونه غادي نجرب نقطع شي طريفات منها باش تشوفوا كيفاش كتجي. هذا الخبز هذا كيبغي شي سكينه اللي تكون حاده بزاف باش دغيا تقطع لكم. كيجي بهذا الشكل هذا مربع كيف ما كتشوفوا. هنا حيت باقي سخون بزاف كيبدا يتفرست ليا قطعته سخون. هذا علاش كيخصكم تخليوه حتى يبرد على خاطرو ما يبقاش سخون كاع عاد باش تقطعوه. الوغ حبابي كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الخبز الطوست ديالنا. كيجي لذيذ وهشيش وفعلا صحي لانه ما فيهش حتى شي مواد اللي مضره وحتى الفورص ما فيهش، يعني غير القمح بوحدو. و كيف ما قلت لكم خليوه حتى يبرد مزيان عاد باش تقطعوه بشي سكين اللي يكون ماضي. انا في الحقيقه قطعته هو كان باقي سخون حيت بغيت نكمل لكم الفيديو علاش كتشوفوا هنا شي جوانب اللي ما مقادينش ليا. المهم كنتمنى هاد الوصفه تنجح معكم ونتمنى تجربوها. كنتمنى هاد الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وما تنساوش لي لايك ودعموني بلي كومونتير زوينين ديالكم. واللي ما عنديش في القناه يشترك عندي في القناه مرحبا به. ونتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. الى اللقاء.